كلهم يقولون لبيك لبيك يا رسول الله، ولكنه كان مستأنسا ومشغولا بصمت علي، حتى التفت إلى علي قائلا: اصعد بعد اخوك العالي للعالي، ايدك خل تموت الناس البالي. يقول لك 3 مرات جاني اليوم جبرائيل عليك وقال بلغ واعلن التالي، هذا الملك نازل بيده صك مختوم، كتاب من الاله وصادر وحالي، نفذ يا محمد هالكلام وكون منا للعصر بالشيخ الوالي، خل يكتمل دينك قبل لا يطشون، كض جفوف خيك واصعد بجالي. الله يقول لك تبلغ بداحل، واذا ما بلغت ما تمت اقوالي، ويقول لك ربك شوي بعد ماكو نجوم، اذا مو بعد ساعه من الصبر الغالي. بعد يقول له غيرك ما انا اصبت قريه مو عالدين، شعلي بحكيهم صمتك احلالي، منحطهم هسه بالغربيل يا ابو حسين وحق شواربك بس انت تصفالي.